ملي كيكون الاحتياج والبطالة والاميه والمرض والوباء، ما كاينش ديمقراطية واخا دير اللي درتي. donc تنخرجوا بعدا البلاد من التخلف، عاد نشوفوا من النوع ديال واش يمكننا نوصلوا الديمقراطيه. ولكن اكيد ان خص واحد الشبيره وجوج الشبورات ديال الحقوق وديال الحريات، هذه لا نقاش فيها. وبالتالي انه انا الملك او النظام الملكي اللي كنت اللي انتمي اليه هو النظام الذكي ديال الحسن الثاني، اللي كنت كنمشي نبات عنده، كنمشي كنسكن في الدار ديال مومن ديوري وكنرجع للمغرب، وعمرو شي واحد ما قال لي لا اح. لان اما النظام وضع الثقة فيا مرحبا به، واذا ما وضعش الثقة فيا خلاص ما حتى شي كاع نتعامل، ما يتعامل معايا ما نتعامل معاه، اش نتعامل معاه؟ وناش غادي نصلح انا النظام، واذا ما قدرتش نمشي نشوف الخصوم ديالو.